البنات، العيالات، الرجال، الناس اللي عندهم la thyroïde، هاني جبت لكم الحل بلا ما تقلبوا على شي حاجة اخرى. ها الحل وديروه وجربوه. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد وفيديو جديد، ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم نهار جديد ان شاء الله فيه واحد الوصفة زوينة. وقبل ما نبداو نصليو على الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وعلى اله وصحبه الكرام. نبداو على بركة الله. كما قلت لكم خوتي خواتاتي، اليوم جبت لكم وصفه، هاد الوصفة اللي زوينة للرجال والنساء، يعني هاد المرض هذا كيكون لا في الرجال ولا في النساء. وهاد الوصفة هذه الغدة الدرقية. كاين العديد من الناس اللي كيتشكاو من هاد الغدة الدرقية واللي بالفرنسي la thyroïde، اللي صعيبة شوية، ولكن كاين الشفاء ديالها والدواء ديالها باذن الله. اليوم عندنا انا جبت لكم الدواء ديالها اللي ساهل وغير مكلف، والناس جربوها وعطات نتيجة. كما كتشوفوا خوتي خواتاتي، غادي نبداو بالخرقوم، التداوي بالخرقوم. ها نتوما كما كتشوفوا الخرقوم هذا هو اللي غادي نداوي به ان شاء الله. كما كتعرفوا الخرقوم مادة مضادة للاكسده، فيها مجموعة ديال الفيتامينات، فيها فيتامين بي وفيها اليود، اليود الطبيعي، وفيها الفوسفور والحديد ومضاد لفقر الدم. لهذا كنصحكم بزاف بزاف باش تبقاو طيبوا بهذا الخرقوم عرق، يعني الخرقوم اللي كتمشيو طحنوه على يديكم، ماشي تشريو داك الملون. داك الملون راه ما فيه خايب خايب بزاف بزاف. هذا زوين، فيه بزاف ديال الوصفات اللي ديروا للبشره ديالكم، للشعر ديالكم، الماكلة، لاي حاجة. يعني بزاف الناس راه ولاو كيديروا وصفات تاع الوجه لان كيصفي الوجه. ايوا بلا ما نطول عليكم خوتي خواتاتي، كما قلت لكم غادي ناخذوا قرعه ديال لتر ديال الماء، نكبوا فيها الماء، لتر ديال الماء غادي ديروا ها هو. من بعد غادي نشدوا معلقه صغيرة ديال الخرقوم، ها هو نديروه هنايا. غادي نشدوا الملحة، ملحة غير شوية، ونزيدوا واحد المعلقة ديال الملح، الملحة ها هي. من بعد نحركوا هادشي كامل هكا الناس، ونديرو في الثلاجة، نبقاو نغرغرو به الحلقوم ديالنا يوميا لمدة 7 ايام. هذا راه ما يخسرش، هذا الماء والخرقوم والملحه ما كيخسرش. نبقاو نغرغرو به الحلقة ديالنا لمدة 7 ايام وغادي تشوفوا النتيجة. الخرقوم راه زوين كما قلت لكم، زوين بزاف بزاف، راه الناس حاقرينه، ولكن هو راه معالج، يعني دواء زوين بزاف بزاف بلا ما تلتجئوا للطبيب. لان كاين شحال من واحد la thyroïde كيمشي للطبيب كيديروا العمليات، كيديروا الدواء دائما وما كيعطيش نتيجة. ولكن الخرقوم هذا تغرغروا به، قلت لكم الحلق ديالكم دقه بطلة، ديروها البنات وجربوه وتفكروني. واللي عندكم شي واحد في الدار فيه هاد la thyroïde، يعني الغدة الدرقية، ولا الجيران ولا الحباب ديالكم، عطيو هاد الوصفة، وصفه واعرة واعرة كتساعد على الشفاء، زوينة بزاف لان الناس جربوها وعطات نتيجة، الحمد لله الحمد لله والشكر لله. لهذا البنات اللي غادي نقول لكم جربوها البنات وردوا عليا الخبار، وبارطاجيو مع الحباب ديالكم، مع الجيران ديالكم، مع العائلات ديالكم، مع الاقارب ديالكم، وطلعوا الفيديو، طلعوا الفيديو باللايكات باش يطلع للناس ويشوفوه. وقبل ما نكمل معكم البنات غادي نشارك معكم واحد بعدا البنات، هذا ديروه في الثلاجة، غطيوه وديروه في الثلاجة راه ما يخسر ما والو. بغيت البنات نشارك معكم واحد المرطب ديال الشفاه ديال الشنايف، ها نتوما ها هو غير رخيص ب 15 درهم. ها هو عاد البنات اللي كيعانيو من داك التشقق في الشفتين راه زوينة البنات، فيه الفازلين، الفازلين العادية يعني مخدوم على اليد، ماشي ديك الفازلين اللي كتعرفوا اللي كيكون فيها داك النفايه ديال البترول. راه كاين ديك الفازلين اللي كتعرفوا نتوما راها مخدومة من النفايه ديال البترول، هذه لا، هذه الطبيعية البنات، فيها واحد الريحة زوينة كديروها للشفتين ديالكم حتى التشققات. دقه بطلة. الناس اللي كيمشيو يخدموا بكري والناس اللي كيكونوا في الليل عاوتاني داك البرد، وخصوصا حنا في موسم البرد، غادي ديروا هذه ودقة بطلة. ها نتوما البنات شوفوها، تلقاوها شريوها هي ها نتوما. يعني وهذه راه ديال واحد الشركة، ديال واحد الجمعية، يعني كتخدمها على اليد، يعني ماشي ديال ال pharmacien ولا ديال شي. هذه شركة كتصاوبها وانا كنديرها، وسبحان الله العظيم كتحسي بالشفتين ديالك رطبين بعد ما كيكون داك التشقق ديال البارد داكشي ما كيبقاش. لهذا البنات هادشي علاش بغيت نشاركه معكم هذه، لان عجبتني ودرتها وجربتها وزوينه بزاف وغير مضرة، يعني طبيعية، فيها المكونات طبيعية بزاف بزاف. هادشي اللي كاين البنات، نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفة الاولى اللي درت لكم ديال، تعجبكم هاد الوصفة هذه، ها هي، نتمنى تعجبكم وتجربوها ان شاء الله وتردوا عليا الخبار وتبارطاجوها مع حبابكم مع الجيران ديالكم. راه عندي بزاف الوصفات البنات، ومازال غادي ندير لكم الوصفات ديال الخرقوم، راه ديال البشرة وديال الشعر وديال، راه بزاف عندي، مازال ان شاء الله غادي نشارك معكم بزاف ديال الحوايج ديال مع الخرقوم، لان الخرقوم هضر عليه بزاف الدكتور الفايد وفيه بزاف ديال الفوائد، وواحد الدكتور اخر عماد حتى هو هضر عليه، يعني كيهضر عليه بلان عنده هو المكون الاول هو الخرقوم. زوينة البنات، طيبوا به بزاف البنات، لان مزيان لفقر الدم، الناس اللي كيعانيوا من فقر الدم زوين بزاف بزاف. ولكن كما قلت لكم راه هذاك اللي غادي تطحنوا بيديكم ماشي الملون البنات، العرق طحنوه بيديكم ولا سيروا عند العشاب يطحنوا حداكم وجيبوه، زوين بزاف بزاف. لهذا كما قلت لكم البنات عندي بزاف الوصفات، دخلوا عندي واستافدوا وبارطاجيو مع الناس يستافدوا، حيت حنا كما كتعرفوا الناس بزاف التجؤوا لداكشي اللي غير مفيد، وما المفيد راه ما كيدخلوليش كما قلت لكم، كيمشيو غير للفضائح. اما الحاجة المفيدة الطبخ ولا هادشي ديال الوجه الوصفات ولا ما كيبغيوهمش الناس. علاش؟ الثقافة ما بغاها حد، الوصفات ما بغاهم حد، بغاو غير الفضائح. حشومه وعيب وعار. علاش الانسان ما يستافدش من هادشي؟ علاش حنا نمشيو للفضائح اللي ما غادي تفيدنا حتى بشي حاجة؟ نمشي انا للوصفه ونشوفها ونديرها ونطبقها، ندير قناة، منين نبغي ندير قناة ديال الوصفات الطبيعية، ندير الوصفات الطبخ، ندير حاجة اللي غادي تفيد الناس، ماشي شي حاجة اللي الفضيحة راه ما يبغيها لا ربي لا عبدو. هادشي اللي غادي نقول لكم البنات، وتهلاو في ريوسكم، الى فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.